صباح الخير. الأطفال الثلاثة استيقظوا للتو من النوم. إنهم جائعون للغاية. ماذا سيصنعون على الفطور؟ الصبي الكبير يذهب إلى الثلاجة ويخرج بعض البيض. يأخذ وعاء من الدولاب. هو يكسر البيض. 1 2 3. هو يضيف بعض الملح وبعض الفلفل. هو يخلط البيض بالشوكة. يحضر البيض إلى الموقد. يسكب بعض الزيت في المقلاة. هو يضع البيض في المقلاة. هو يطهي البيض على الموقد. الطفل الصغير يذهب إلى الثلاجة ويخرج عصير البرتقال. يخرج 3 أكواب من الدولاب. يسكب العصير في أكواب. 1 2 3. الفتاة الصغيرة تذهب إلى الثلاجة وتخرج منها زيتون وطماطم وجبن. أولا هي تأخذ بعض الزيتون، ثم تأخذ بعض الطماطم، ثم تأخذ بعض الجبن. وقت الطعام. الأطفال يجلبون الطعام إلى المائدة. يجلسون على الكراسي. يأكلون البيض. يشربون عصير البرتقال. يأكلون الزيتون والطماطم والجبن. بعد الأكل حان وقت التنظيف. الولد الصغير يغسل الصحون. الصبي الكبير يشطف الأطباق. الفتاة الصغيرة تجفف الأطباق. كل شيء انتهى. وقت اللعب. Like and subscribe for more videos. Subscribe. Subscribe.